سماء سماء يقرأ يقرأ كتاب كتاب أرنب أرنب نبات نبات زيت زيت محراث محراث غيث غيث ثلج ثلج دجاج دجاج تفاح تفاح رياح رياح أفراخ أفراخ مطبخ مطبخ صياد صياد سجود سجود أستاذ أستاذ لذيذ لذيذ بخار بخار أخضر أخضر عكاز عكاز خبز خبز فانوس فانوس
شمس شمس قماش قماش وحش وحش قميص قميص غواص غواص بيض بيض حوض حوض منطاد منطاد محيط محيط محافظ محافظ باهظ باهظ مذياع مذياع مطيع مطيع صباغ صباغ رسغ رسغ خروف خروف معطف معطف صديق صديق سارق سارق سلك سلك نيزك نيزك برتقال برتقال هلال هلال
قلم قلم خرطوم خرطوم ميزان ميزان تين تين منبه منبه متنزه متنزه كاكاو كاكاو بهو بهو حلي حلي شاي شاي